مدينة الحسكة نقص المياه يدق ناقوس الخطر. إذ ما تحدثنا عن حجم الأزمات وتعددها في مدينة الحسكة، سيكون على رأس القائمة أزمة المياه الحادة، والتي باتت تدق ناقوس الخطر وتهدد السكان بموجة شديدة من العطش. والسؤال هنا: هل السبب متعلق بالأسباب الطبيعية المتعلقة بنقص المياه على مستوى العالم، أم أن الأسباب متعلقة بفعل البشر؟ من المعروف بأن مدينة الحسكة تعاني من شح المياه الصالحة للشرب، وتعتمد في ذلك على المصدر الوحيد المغذي لها، ألا وهو الآبار الخاصة بضخ مياه الشرب من مدينة رأس العين، وبالتحديد من قرية علوك التي تبعد مسافة 5 كيلومتر عن المدينة. ومع اجتياح القوات التركية للمدينة في تشرين الأول عام 2019، تم قطع المياه بشكل كامل عن مدينة الحسكة، لتدخل المدينة في حالة من الفوضى واستغلال باعة الصهاريج المتنقلة بأسعار المياه، ولجوء الكثير من الأهالي إلى حفر آبار المياه المالحة، والتي هي غير صالحة للاستخدام البشري. بحسب بعض المصادر، فإن المسيطرين على مدينة رأس العين يطالبون بمقايضة الماء مقابل الكهرباء، حيث تشهد مدينة الحسكة اكتظاظاً هائلاً من حيث تعداد السكان بسبب موجة النزوح الهائلة من عدة مناطق تسببت بها الحروب والنزاعات. ومع المحاولات التي تقوم بها مديرية المياه بالحسكة لتغطية حاجة السكان من المياه نوعاً ما عن طريق فرز عدد من الصهاريج لتوزيع المياه على الأهالي، إلا أن هذه الحلول غير ناجعة ولا تفي بالغرض. ومن الواضح جدا بأن مشكلة نقص المياه أخذة بالازدياد، والضحية هم المواطنون فقط، حيث فتحت أي ظرف من الظروف يجب عدم وضع المواطنين المدنيين تحت مقصلة النزاعات، مع الأخذ بعين الاعتبار الالتزام بالقوانين والمواثيق الدولية التي تنص على تجنيب المدنيين لآثار الحروب والمحافظة على سلامتهم. فهل يعقل أن يكون قطع المياه وسيلة جديدة من وسائل الحرب التي يدفع ثمنها المواطن السوري، خصوصاً مع تفشي جائحة كورونا كوفيد-19 والتي باتت تهدد البشرية جمعاء، ومن الوسائل الرئيسية للوقاية منها هو الماء؟ وقد ناشد العديد من أهالي مدينة الحسكة المنظمات الحقوقية والدولية المعنية بالإنسانية لعزل خط المياه القادم من مدينة رأس العين عن النزاعات العسكرية والسياسية، وبقائه دائما في الخدمة لعدم وقوع كارثة لا يحمد عقباها. مع تحيات فريق وكالة باز الإخبارية.